عليكم. واش سلام، ça va صاحبي؟ مليحة. لاباس والله. اسمح لي برك، كنت نخرب هكذا باش لا. هذيك. لا، normal، معليش، خذ راحتك. سمعتني ما قول لي. انا ضربت في جونفي 23 جونفي، طلعت للترك في le 8 في 2000 le 8. في 2000. هذا العام 2021. صح، في جونفي هذا، صح. طلعت قلت لك في le 8، لحقني صاحبي في ال 15 جوية le 20 طلعت لإيدرنا، فاهم؟ شكون ما قعدتش بزاف فيا. كي جيت طالع ريزيرفيت في واحد l'agence billet تاع واحد البيس داخل داخل بلغاريا، طالع صوفيا، يحطك في ايدرنا. هاي ركبنا، كنت انا وصاحبي وواحد معنا ميلي، يعني جايك حكاية ميلي ذي حكاية. طلعنا نمشو، حنا ما بناش، ما نعرفوش، première fois. هي هو حبس في ايدرنا، فاهم؟ حنا ما نزلناش، ما بناش، حنايا ما فهمناش. هي زاد قدم بينا، دخل بينا l'APAF تاع بلغاريا. تعجبنا رواحنا رافدين les passeports حمرين ورايحين، وراهم رايحين، والله العظيم يديرنا جات passeport، فاهم؟ يعني جبدنا باسبوراتنا خضرين، درنا الصف. عندي صاحبي نظر في 2022 يعرف الناطو. ضاربين وقاتلين وبلا لا شافوا فحت. اي انا فحت في موراها، جبنا ذاك الميني، كيف نديرو؟ رجعنا لمولا البيس، هضرت معاه انا ب l'anglais، اودي قلت له حنا موجود في ايدينا، وزاد صاحبي زاد هضر معاه. هيا قالنا مالا يخرجوا منا تركبوا في واحد كيف داير في 6 ولا 7 يحاول يرجع ايديرنا. ايه، parce que l'APAF تاع بلغاريا مش بعيدة بزاف على ايديرنا. رجعنا في ذاك، خلص علينا وقيله 90 ليرة ولا 80 ليرة الواحد. رجعنا لايديرنا، نحوسوا على les hôtels. هي انا نعرف ميريش ونعرف ليمونه. قلنا ميريش، بعد قلنا لا لا، ميريش محروق. رحنا لليمونه، دخلنا بتنا. ايوا قاعدة تلفتنا، كيف نديرو دروك؟ انا لحقنا ايديرنا، ما عندنا لا نقاط، ما عندنا والو، فاهم؟ كيف نديرو؟ قالك رونسيو على الشباك. بعث لي واحد نقاط، بعث لي نقاط، مش عارف سيد وقيلا خادمهم في الدار ولا مانيش. المهم مش نقاط حراق، هذا impossible، واحد ضرب عليهم وفاد منهم، راك فاهم؟ قطعهم لي، مشيت بيهم، قطعنا هذا pont الاول، pont الزاوج. في الليل لحقنا الشباك، نصيب شباك داير فيه 7 متر، ايوا شباك كبير، فاهم؟ انا ما نعرفش. ومن بعد بداو يتبعوا فينا بواحد كيما فاهمك كيما الكاميو. شو وين دير؟ احنا شغل ما قدمناش الشباك بزاف، وين تحبس يقاري قدامك، تعاود تبعد، تعاود يقاري قدامك. يسقسينا، قال لك كاميرات حراريه، فاهم؟ وهذاك الميلي اللي كان معنا في الاولى قال لي انايا قال لي الشباك نعضو، كي الحاكم ما خاف باش يضرب، قسما بالله. مرق. ما يخاف، وانا ما انا محوس نبغي نضرب. هي رجعنا، ما ضربناش، رجعنا بدينا نقراو في الحسابات. قلت له ديك تا ما تخدمليش على ميلي. هي ليكيديتو في وجهه، انا ما نكذبش عليك، بس هو ما ساعدنيش، فاهم محمد؟ ماشي تاع رحله. ما هوش تاع رحله. جينا la police يحوسوا علينا، يا ودي ما جينا نرجعوا 7 صباح ندوروا في ايديرنا، بقاشنا مسخ، كارثة صاي والله. باش تقولوا. عاد دخلنا ها عاد رجعنا لليمونه، قلت له زيد ليلة، زيد، قلت له زيد ليلة، ما الدراهم كملوا، فاهم محمد؟ دراهم كملوا، دراهم كملوا، كيف نديرو؟ زدنا تلاقينا بزوج، انا مشلف وصاحبي مشلف، زدنا تلاقينا بزوج وداخلين مشلف، فاهم؟ جاو يحرقوا ما صابوش بالام، قسما بالله. جاو يحرقوا ما صابوش بالام. هي قال لك شوفوا معنا بالام ونخرجوا مع بعض. قلت لهم الله يربح. ندور ندور ندور، ما كاش. يديرنا complet، حوسنا، ما كاش بالام. صبنا واحد، شحال قالنا؟ قالنا 300 اورو، 300 اورو. Marché noir. ايش درنا؟ قلنا نرجعوا اسطنبول، تبع، قلنا نرجعوا اسطنبول. انا ما عندي 0 اورو، ما عندي لا sac recharge، ما عندي والو، كلشي قصو صاحبي، فاهم؟ قاس كلش. قالت له يا ربي قيل 100 اورو ولا هكاك. وهذاك الشلفي. عنده 200 اورو، وهذاك اللي معاه ما خرجش معانا، هذاك شغل ronda. وين نروحوا ما صبناش وين نباتوا. الليلة موراها رحنا la gare تاع ال train. Autocar. قاعدين فيها، فرشنا رقدنا تبع، فرشنا رقدنا. بعد قلت لهم يا جماعه، قالوا لي واد النقطة اسمها النقطة تاع الشباك طايح، نسيو على ربي. خزر فيا الشرفي، ماشي صاحبي ذاك اللي تلاقيت به، قال لي الله يربح شتو يلبس، راه تنقصر والله العلي العظيم. حربيين. نسيبو يا يلبس. خو. تبع زدتو يلبس، انا فلبست وكذبه، انا كذبتها فاهم، وما على باليش. قلت لهم اللي مليحة وتخرج، ما على باليش. قلت لهم نخرجوا عليها بقصره، قال لك ايه روح. تسمى الكذبة تاعي امنتها تفاح. هيا انا فلبست، زاد لبس صاحبي، ما عندنا لا ماكله لا sac recharge لا دخان وما عندناش. خرجنا هكا وصاي، هيا نمشوا. خرجنا من la gare وبدينا نمشوا، نمشوا في طريق يا محمد، لا في ديك الرطيب تاعنا نمشوا في طريق. Normal. دخلنا سياحة. الحرث قسما بالله، سمنا ود البوفتناه. ايام بدات تصعب الحالة، كي قربنا الشباك بدات تصعب، بداو الضواء في السماء وحنا مانيش عارفين كاع لا دورية لا عسكر، حنا نمشوا صاي. طاح تعرف بوتالي كاع تاع عسكر بروسي. تاع الحديد. فتنا فيه امن، حقنا كاين قدامه caserne باب، حلينا الباب مانيش عارفين بلي تاع caserne، حليناه. دخلنا مشينا في ال pot شاعلين الدخان، بعد حقنا الشباك قاعدين نمشوا معاه حتى وصلنا للنقطة تاع الشباك طايح، جاي شباك شغل قصير فاهم. دخلنا اليونان. بدينا نمشوا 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 نمشوا، كان عود الغابة جاية فوق نيو فيزا، تجيك على يدك la droite، جاية بالطول لشتها في ال maps، تجيك هاك شغل مزيكزاكية. بتنا فيها برد يا ودي، قلينا البرد ثما. البرد parce que 5 الواد تاع الصباح قدام. نص فوق انا. الواد بعد قدام. قدمنا شوية صبنا rempli، زدنا خزنا فيه. المغرب قلعنا نمشو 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 نمشو، لحقنا ال l'autoroute قطعناها ديمارينا. شغل كي تقطع l'autoroute ça y est تبدا المشية تاعك، تبدا الحرقة تاعك. تما تمشي. فاهم، من قبل شوية توسويس تقول العسكري يقبضني، بصح من ثم تولي انت وكراك. انت وصحتك، ابكي على الصحة في الطريق هذا. بدينا نمشو فاهم محمد، نمشو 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 حتى وصلنا لواحد واحد déviation لازم تدي على يدك la gauche، شغل قريبه l'APAF تاع هذه في النهار الاول، قريبه l'APAF تاع بلغاريا. ثم لازم تدور، لازم تطلع الجبل، لازم تقابل الجبل. هيا قلنا نباتو هنايا وغدوه نقدمو. بتنا في واحد تصفية مياه هي قديمة كما الخرباب، شغل كبيرة. البرد كلانا البرد صاحبي صرفقو جن، بدا غير يضحك هذاك اللي قسما بالله بدا غير يضحك وراقد ويضحك توسويس. خرجنا صباح رحنا لواحد الغابة بتنا غدوة من ذاك، بتنا فيها مع المغرب عاود قلعنا. كي قلعنا تما كاين واحد الجبل باك شحال فيه طول، فيه 1200، 1200. علو. كبير معمر ثلج، فيه ثلج برد. راني نقول لك خرجنا 23 جونفي برد يقصص. طلعنا نمشو نمشو نمشو، وزيدك حاجة batterie ما عندناش. هذا ماشي عندنا ماشي micro ديريو ولا mégalo ديريو ولا. لا دي لا، لا. قبل. مش ميكرو ديريو، قبل. قبل. ما قبل هذه. هذه عليها وتبدا تدخل في les villages هذوك تاع الجبل، هذو جاي les villages جايين تحت الجبل مع l'APAF تاع سوري. بلغاريا اللي قدام. زورا. كون كي خرجت درت نيو فيزا على يدي la gauche، طلعت هاك الفوق، طلعت l'autoroute قبل طريق بلغاريا ما l'APAF، شغل évité كاع هذوك ال casernes. جايك محمد دوك تفهم من طريق جوامع. ايا شادرنا وين قلت لك، طلعنا في الجبل batterie 62%، عندنا تليفون واحد، الاخرين كاع طافين. يا ودي نقول لك خرجه تاع ابو زهرون. تاع بو مهمل. تاع شغل جات ما جات بحال عليها، و les passeports تاعنا انا وصاحبي عندنا les passeports. يا ودي نقول لك كارثة بصاي. كشفه وصاي. خرجنا ما قبضنا طريق، تعرف كسموها هذه اللي راه يهضر عليها ميتاديكس هذه. تشوف فيها هذه كما مستحاصي عليها، وكاين حداها واحد اسمها دوكسا لا تاع الهربه. بغينا نشرو الدخان من فم، بغينا نهبطو من الجبل نشرو الدخان. هيا هبطنا بينا نمشو مع الطريق، طريق normal ماشي piste، طريق نمشو نمشو. دخلنا لهذه ال village الاول سمعنا بالله. رحنا للدوكسا فاصلنا بالله، من بعد عجبتنا الطريق بدينا نمشو في الطريق سينا كاع الجبل قسما بالله في الليل. هيا بدينا نمشو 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 نمشو، وصلنا لواحد ال village والله ماني حاسس، هذا ال village برك اللي مانيش حاسيه. المهم مزير فيه الاخرى تاع la police، بتنا فم. جا الصباح سيد وصلنا خربة، صبنا النار، شعلنا صبنا شوفاج هذاك تاع النار تاعهم تاع الحطب، شعلناه ندفاو شلافيط الماكلة نحبسوا الدخان كارثة صاي يلا. ايا غدوة من ذاك نوضنا في مولا الدار، تخلى علينا قلنا ما كان والو، تركي هو عايش في اليونان، قلنا صاي ما كان والو ما كان والو. هيا خرجنا عندنا قلنا ما عايش la police تاع توسوسنا، خرجنا هي والجوع ياكل فينا موح، صاي ما قدرناش نمشيو، صاي حبسنا انا ثما، صاي ما قدرتش. شا نديرو؟ كانت واحد ال village سمو كيرموس، حوساي في ال Maps، قلنا نروحو لكيرموس ونشرو منها ناكلو ونقدمو. ملاح. هيا بدينا نمشيو، كيرموس بعيد علينا وشحال من ذاك البلاصة، بعيد علينا ب 10 كيلو، بصح مع الجوع وال manque تاع الدخان، فاهم، مع الجوع وال manque تاع الدخان، parce que ال manque تاع الدخان الناس بزاف طاحوا في الطريق هذاك على جال الدخان. بدات تبان لنا بعيدة، عينا نمشو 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 نمشو، نشوفو في ال Maps ورحنا ماشيين كيلو، زيد نمشي نمشي، حنا الجوع بدينا نتوحموا، واحد يقول لنا راني نتمنى الطعام، واحد يقول دجاجه لنا شوية فريت. انا توحمت على الحرشه على المغيز، قلت والله كون تجي مغيز الكلام ولا الجوع يدير لي هكا. نتوما الشلافه تقولوا له المغيز هي الفطير ياك؟ فطير ايوا. الفطير واه نعرفها ما. Problème اسمع، كي وصلنا لكيرموس سمنا واحد السيد يرعى جاي يمشي كيما هكايا، غير تلاقيت بيه قلت له فوت فوت، بدي ندير له كرشي هاك، قلت له راح نموت، كان انا في السفنج مسكين والزيت وطاولنا، كي دخلنا فيه كليناه، قلنا له ال market وين، قلنا ندورو من نحوسوا على هذا ال market، لحقنا سمنا فيها supérette وحده ومبلعه week-end، imaginez انت الجوع. دروك واحد normal شي يدير؟ يقول لك روح ال village اللي موراه، حنا ما قدرناش صاي، شا نديرو؟ طردك الطاقة ودخل. ها باين، ها ما كاش حل. شا دير محمد؟ ايا بدينا نعمرو، هو واحد راه داخل واحد راه يعس وانا راني نعمر في الكرطاب. هذا نحكي لك اللي كان معايا قاديرو dédicace لي مسكين، هذا من العطاف ما عندوش زهر، كان في بولندا وهبطوه ضارب على اليونان من قبل، فاهم زعما والو ما يعرف والو، بصح هو داوا خطه ما يعرف والو. تسمى حنا كنت انا وصاحبي نمشيو فيه، دخل قصير جاي قصير وعنده اللحية غازره في الباكستاني، قسما بالله جاي يحرب بكرطاب تاع كازيرنا تاع عسكر مش عارف سارقوا من شحال كاع مين جايبو، ايو فارغ ما عنده والو، ما عندوش كسوه باي يقطع ولا لبسه اللي لابسها هو اللي يمشي بها. كرطابو عمرتو ماكله، خرج لي اللوبيا الشيكولا الكيندر القواط هذوك تاع مصبرات عمر برك. المهم ذاك الكرطاب تاعو جاي يوزن واحد 40 كيلو ولا بالماكله وبلحته، هو راه داخل ما بالوش بلي كرطابو راه معمر. ايا شافتنا واحد المراة بدات تزقي، ايا عيط له قلت له قادر خرج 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 خرج، جاب معاه fardeau تاع ما فيه 38 قرعه صغيرة في نص متر، وجاي فوق واحد الكاطو عطاهوني انا وصاحبو، رفدناه انا وصاحبي، هو رفد الكرطاح ويطيح به ثقيل بدا يجري ويطيح، كرطاب ثقيل عليه، عمرت له كاع الماكلة. ما جينا نخرجوا من ذاك كيرموس حتى قريب هبلنا كلاب هذوك الصغار تشيواوا غادي شحال يعيطوا تشيواوا هذوك وحنا الجوع يخرج فينا. المهم دخلنا الغابة بدينا ناكلو، تحسب في حياتنا ما كليناش قسما بالله، ما كاش ماكله ما متسخن بتاكل، حنا نضربوا فيها باردة. واش راح دير يا كوكول؟ شبعنا ضربنا قرعه ماش، حنا الدخان صبنا paquet دخان برك، السيد اللي كان ناسيها ديناها تكيفنا كاع كارو كارو قلعنا دينا نمشو. في ذيك الليلة من كيرموس خرجنا في ميكرو ديريو، مشينا في ميكرو ديريو، كي دخلنا بغا معولين نباتو في ميكرو ديريو، ايا شو توسوسنا لها خفنا، شادرنا رحنا قدمنا ال village اللي موراها روزا. دخلنا الروزا باك الساعة دخلنا الروزا 5 تاع الصباح، وما جينا نوصلوا ليها بعيدة بعيدة وجبولة تطلع في عقبة تهبط في عقبة. صح هانية. المهم batterie كي لحقنا الروزا batterie تاع التليفون بقات فيها 8%. دخلنا الروزة حوسوا على الجامع، سمعت واحد يهضر قال لك جامع، حوسوا على الجامع ما كاش، parce que مبني كي شغل دار، ما فيش مأذانة، ما فيش، ما طيش تعرفوا في الليل. اياش درنا؟ رجعنا لواحد الخربة مهدومة في الدخلة، بالك الناس اللي فات تعرفها، الناس بات فيها ذم، بتنا فيها. هي شا صباح بعاونين نطلعوا الروزة باه نزيدو نشرو الدخان ونشارجو تليفونات، صمنا العسكر قعدنا، حق علينا المغرب، حنا المغرب لازم نقلعو، و l'arrêt اللي موراها كيشروس، من الروزة كيشروس. كيشروس direct. شوف كي تلحق كيشروس خلاص sauvيت. صحيح. انا نقولها لك كي تلحق كيشروس خلاص. كومونتيني ما بقالكش بزاف على كومونتيني. ماشي كومونتيني ولا طريق كي تتبع طريق بين روزا وكيشروس كاين واحد الجبل هو العالي كاع هنا في اليونان. تولي لك هبطه صاحبي، ومن بعد تولي لك هبطه تتسرح شوية طريق. ايوا صاحبي تولي لك هبطه، كي تلحق قبل ما تلحق كيشروس تصيب واحد الرواحات حمرين. ايوا. وتبان لك كومونتيني من بعيد. هيا قلعنا batterie شحال 8% مقلعين بها. يعني نقول لك والجبل هذاك في معمر ثلج، توسويس، الغابات، البومه، الذيب، يا ودي كارثة وصاي. قاعدين نمشو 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 نمشو، كي رجعنا شوف كي يضرب في التليفون هكا قبل النص، كي يبص التليفون صريحي في راس الجبل وطفى التليفون في وجهي. وعند les déviations فاهم، تبقى كيشروس منا وكاينه تشاميلو هذيك قبلها مفترق الطرق، روح مفترق الطرق صحيح. كي نديرو دابزنا في وسط في راس الجبل، تقول ما يقول تشارجي تليفونك، والاخر يقول لك على ما تحفظ الطريق، قسما بالله stress محمد باينة. والبرد تحبس تموت، ما لازم تمشي تحبس تموت محمد، تموت moins 8 moins 9، شوف فيها moins 9 انا في التليفون، برد نقول لك جونفي. شنديرو تبعنا الضوء، يقول لك يتلف لك تبع الضوء، تبعنا الضوء وخرجنا في شاميلو، بتنا في واحد la serre لا تعرف بيت بلاستيكي تاع كروم. Les serres. ايوا les serres بتنا فيه. الصباح نوضنا جوية 5 جوية 7، خرجنا من ذاك الاخر. هيا نمشيو نحوسو على كيشروس، parce que كيشروس قالوا لي فيها جامع، راني جاي. خارجي لا طريق محمد صاي برد قلان، انا ما كنتش نرقد هادو الايامات، انا نرقد نحط عيني نعاود نفطن البرد. درنا هاك خرجنا للطريق، تفوت علينا الطوموبيل تاع la police تجي دايرة كيما الهيليكس داك شايفها تاع الجبل هذه، شافتنا راحت دخلت واحد ال village، بدات رجعت ما حبستش ما هضرتش معنا. حنا صاي رافدين واحد رافد الحطب ما كاش، راه واحد رافد الكرتون، حوسو غير النار البرد. امو حبك شحال 7 ايام ما شفناش الاخرى، ما شفناش الماكلة سخونة، ما شفنا والو، كاع شي غير في البرد. نقدمو كي وصلنا لكيشروس من بعيد بان لنا الجامع، انا قلت لهم خلاص وسط اوروبا منا ما نزيدش نوصل للجامع، ما نزيدش قسما بالله. صح. وكان معنا هذاك اللي قلت لك من عين دفله ما يمشيش معجاز، يمشي 5 كيلو يحبس، وانا نمشي ما على باليش، انا وصاحبي نمشو. هيا دخلنا كيشروس، رحنا للجامع، حليت الباب نصيب مطارح نصيب فورنو، انا قلت لهم هنايا زوجوني ونقعد هنا. انا والله بل في فماك يتهلا. هيا دخلنا بتنا ذيك الليلة، حنا شرينا الماكلة، شرينا la soupe، شرينا بزاف صوالح، 40 اورو طفيناها في هذاك ال market، وما شراو انا والله ما عندي بحال، شرينا الدخان. ايا قعدنا ثما 3 jours، النهار اللي لحقنا ونهار روبوزينا فيه ونهار ثالث قلعنا بدينا نمشو. مور كيشروس كاين واحد ال village اسمو راكادا، تاع الحراق يقولوا راكادا. نمشو في الويدان، دوك تولى هابطة تمشي في الواد، توسويس تاع الواد، راني نقول لك كارثة تمشي مع الواد، توسويس يقتلك، تقول دوك يخرج لك شي حاجة ولا يقبضوني عسكر، توسويس الجبل خير من الواد، الجبل صح هكذا تعيك بصح الواد والجبل ما يدورش العسكر صح، الواد واعر، وصلنا للرقاده هذيك، بتنا في واحد الخربه جاية في راس الجبل، تولي تشوف كاع كومونتيني منا، تشوف les villages هذوك الصغار منا، بتنا فيه. والمغرب فين قلعنا، رحنا لدورسيا لا تعرفها، لحقنا لدورسيا سمنا جامع هذه مرة ما سقسيت حتى واحد، دخلت direct رقدت. صبت مطارح، صبت couverta، رقدت على ويتي. ما كان نكذبش عليك. نوض الصباح نصيب كاين واحد الحانوت en face الجامع، يحط عنده الخبز في الجامع، parce que الحانوت ما يحبش بكري. يجي تاع la livraison تاع الخبز، يحط له الخبز تما في الجامع في هذيك البلاصه. حليت عيني نصيب خبز سخون. ايه، قلت باش عندي ما كليتش خبز سخون. ارواح. خبز تاعهم يجي متفخ، يجي كبير. يجي فاهم. كبير. ايا ديت خبزه كليتها وحدي، ما امنوش. قلت لهم صباح كليت خبزه وحدي، ما تقدرش غالب. تكملها وحدي. غالب يا. ايا فان نضنا، جاو جا الامام، قلنا له هذيك الكلمة بالتركيه اللي كنت حافظها، هي كنت حافظ yok لا لا، واش شبعوني بها في الترك. والماكله يقولوا لها، يا ربي شي يقولوا له، ekmek، خبز ولا من ekmek، هذا ما نعرف، هذا ما نعرف تركيا والله العظيم. l'anglais نهضر l'anglais، قاري في بلاد، نهضر l'anglais انا normal l'anglais. donc نحكيك على l'anglais وحكاياتي دي كارثة في ذاك تيسالونيك. جاب لنا مسكين plat كبير في الحسن الحر، واحد la soupe مش عارف كيف خادمينها بالزروديه، اللحم بالبصل. يا ودي ما مأمنش، دخلت عليها راني نقول لك كول برك، شبعنا مليح. قلت لهم دروك طيق نمشي. دينا الحصر والحر معانا كليناه. هي خرجنا من الجامع، غلطنا، normalement نروحوا à droite، رحنا normalement نروحوا à gauche، رحنا à droite، طلعنا الفوق. من بعد كي سبنا في ال Maps رحنا غالطين. هي عاود هبطنا، فتنا على الجامع، سيبوا كيف يقولوا له، الامام يحوس علينا. رحنا عنده والله العظيم رحنا عنده، عطانا مسكين 70 اورو وقرعه البن، الفرماج والزيتون والخبز. مسكين لا. يا ودي قلت له ماذا، شوف الشيخ رانا حنوصلوا لتيسالوني وربي بدا يبين لك. اي رفدنا القش، رفدنا هذاك كيسموه اللبن والاخر، وديمارينا نمشو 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 نمشو، وصلنا l'autoroute كبيرة تاع اللي تجي من بلغاريا واللي تجي من الكسندرابولي واللي تجي من تركيا. nationale. c'est bon، خرجنا فيها، تلفت لنا النقاط ثما يحبسوا، لازم تكري نقاط تاوعك، ما كاش كيفاه. شا نديرو؟ يقول لك يا ندخلو منا فوتو واحد ال village الاول، يا ربي نسيتو كيسمو، تاع كومونتيني، كاين واحد ال village يفوتو عليه بزاف، فكرني بها مهلك حاسي، كون ندخل ال Maps نعرفو. ايسوشي. ماشي ايسوشي، الفوق راني نقول لك جاي. وين هذا حدا. ال village قبل كومونتيني؟ كافالا لتحت بعيدة بعد، علاش ما بغاش يخليها في قلبه، لازم يجيبها. هاي كثر خير الشيخ تاع الجامعة كاع يتهلاو في الطريق، مسلمين هذوك هما الصح مسلمين، ماشي اكزانتي مور كافالا، مور كومونتيني فوليا. لا بلاش، انا les petits villages صغار même كي شوف كاينه واحد les villages صغار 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 ما تسميهم كاع. صح مومو، صباح خويا، اروح كمل لنا خطيك ماك تحوس لي عليه. هو صح مسلمين، هذو هما المسلمين تاع الصح باينة. لاسموس. خلاص. واش قلت لي؟ سمعتني؟ ما سمعتكش، واسمو؟ اسمه كالاش كالاش. كلاش. جاي ديدين قبل كلاش. هذا يدخلوا عليه ويدخلوا هما ثم ديدين يديبريو كلاش. ويدخلوا انا ما رحتش من جهة كالاش، انا رحت كيف نفهمك. رحت جيت فوبيا. فوبيا فوبيا. روح كمل كمل، راني نقصر برك، كمل راني طريق معاك. الكسندرابولي اللي واش داك الصورة الكسندرابولي الحاج يا يوم خو مشي راك طريقه، فهمني، اسمح لي اسمح لي. l'autoroute شفت تاعها كمل. l'autoroute تاعها اللي دخلها، سما اللي كاين l'autoroute، كاين وحده كبيرة والصغار يدخلوا عليها. سما انا رحت الجهة الزوجة وبديت نمشي. راني فاهم. معاك. ال problème اللي كاين ثماك الناس، انا دوك انا ما خممتش اللي نسقسيه ثماك. انا كي كنت في دورسيا ما قول لي ما كاش اللي فات من ديك البلاصة، فاهم. انا قلت مادام انا تبع الحساب اللي درته، قلت مادام ما فاتوش من ثم سما مش محروقة لذاك الحساب. يا خويا خدم راسك في الماكلة حمتي ها. يا دي نصبر وندخل كي نمشي ضباب، اني نقول لك صاحبك ما تشوفوش. نمشي نمشي نمشي، تبدا يفوتوا لي civils، شافونا، بدينا نلعبوا معاهم القط والفار. انا مخازن في rond-point، وما كي يجوا منا انا نروح نقدم، كي يقدموا هما انا نرجع، فاهم؟ نحوس نوصل لواحد ال point وين كاين قانطره، قانطره هذيك اللي تقطعك فوق الواد، parce que الواد هو اللي كان مزيرني منا في الجهة تاع la droite، طريق كومونتيني. نمشي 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 نمشي، هادي اسكت علينا، المصري هنا راه مهبلني، ما يسمع فيك محمد. oui قول له عايز ايه. يا بدي هبلوني مصار هادي، اسكت برك، يعني هبلوني في شهرين هبلوني. راهم بقوة فماك يا خو. مصار الجوارجا les Albanes كارثة وصاي. المهم قلت لك الحق النقطة تاع الواد، النقطة تاع ال pont، نصيب الماء طالع فوقو، تسمى كنت تطلع تمشي فوقو يديك ما يطيقش الماء. نقول لك كارثه، الواد هذاك حامل، وعلى la gauche، على la gauche تاعي كاين la police. شنديرو؟ دخلنا شغل الطريق اللي يكونوا راجعين بها لتركيا، قبضنا هذيك الطريق ندخلوا فيها الجامع، صبنا فيها الجامع دخلنا فيه، فاهم؟ خازنين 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 12 ساعة الليل حتى الوحدة، فاهم؟ الوحدة خرجنا، وين رايحين؟ رايحين لل pont كبير اللي ما كاش كيف ال pont اللي فوتو فوق الطوموبيلات، كنت فوتو صايت كومونتينا بعيد عليك 9 كيلو، شغل حنا غير الواد اللي كان شادنا، لحقنا عليه طلعنا نجرو فتناه وقبضنا البيستا، حوسو نوصلو كومونتيني على 5:30، parce que قالوا لي l'arrêt تاع البيست على 5:30. ال car الاول، لا ال car الاول صح. اي احنا نمشو actifs وعيانين ماناش راقدين، نمشو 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 نمشو، المهم 5:33 كنا في l'arrêt تاع كومونتين. كومونتين كاين problème، كاين واش هو ال problème في ميزك؟ بال week-end تحل على 6:30 بال week-end. رحتو بالحد، رحتو بالحد. قالوا لي 6:30 قارع، وهي معروفة كي تقارع في كسموها في la gare تجيب شبهات، قاد البوليس يفوت يقبضك. خلصت ب 28 اورو. قارعنا 6:30، خزنا مورا les bus 6:30، حلت la gare، حنا دخلنا نصيبو زوج مغاربة يستقهواو، كي شفتهم على بالك ما ريحتلهمش محمد، ما نكذبش عليك ما ريحتلهمش، شفتهم قاعدين في الطابله ويخرجوا، عرفتهم باللي مغاربة ولا جزيريه ولا توانسة، المهم فصيلة تاع عرب. ايا ومن بعد قاعد نخمم هذو كيف داروا وصلوا قبلي، هذو وين كانوا؟ شان نتفكر راه كي جيت خارج من دورسيا، تبع كي جيت خارج من دورسيا يفوتوا عليا واحد بالفيسبا هو وصاحبه، يبانوا باللي ماهمش يونانيين وماهمش اتراك، فصيلة تاع عرب، يسوقوا ديك السوقه تاع صحاب الرجله، فاهم؟ ويمشي. من بعد عرفت باللي هذو هما اللي سرقوا فيسبا وصلوا قبلي. قسما بالله كارثة، نقول لك قطعنا كاع بي كنا شحال، احنا ثلاثة جزيريه وهما زوج مغاربة، قطعنا بي يا اسكت علينا. خليه يا ترى يشخر قاوي. ايه راه يشخر، يشخر هبلني من راسي. راكو اسمع فماك superposé يا ودي superposé، انا هربت من العام طحت في العام. اسمع كيفاش كي راك تفيبري، راهي وسيل زط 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 زط. يا ودي اسكت برك، انا اسمعني موالف انا من البلاد. معليش normal يا خو، انا كنت sergent في البلاد محمد. الله يبارك، راك تشوف موالف وعندي bac +2، عندي bac +2. الله يبارك يا خو. علوم انسانيه، علوم اجتماعية، و deuxième année درتها psychologue éducateur. الله يبارك. بس تروحي دوك راني هنا. ادعوا له ربي يطلق سراحه، وراه يحكي معكم داخل السجن يا خو. لا لا الحمد لله خرجنا من السجن، راني في camp دروك كاكا ولا ابدي. يا ça va طلقوك يا بياك، راني في ال camp ما طلقونيش، مازالوا شاديننا هذا. ايه camp ايه كملنا. كنا نحكي لك، قلت لك ركبنا قطعنا كاع تيكي تيكي تيكي، وصلنا لتيسالونيك. وصلنا لتيسالونيك المغاربة اش يديروا؟ هذه اللي مازال ما دخلت راسي انا كاع وصوالح. انا حليت باب تاع caserne ودخلت فيه وضربت شباك، قسما بالله ما صح شباك إدرنا. وبلا دراهم وبلا sac recharge وبلا ماكله وفوتها ولحقت، دخلت في راسي. بصح باه مغربي يلحق لل طاري تاع الاخر يطيح روحه، هذه اللي مازال ما فهمتهاش. طيح روحه راح قال لهم، طيح روحه قال لهم انا حراق ما عنديش ورق. قولوا والله. وهاراهم في العرب قالوا الدخان مازال ما كيفتوش في تسالونيكا. شعلتو من قبضوني، من شريت ticket تاع بوليكاسترو نحصيها وخرجت على برا نتكيف غارو الدخان تيجوا ليا ب les motards. ايه ما تيسالونيك. وصلت تيسالونيك انايا. non اسمح لي، انت كي قطعت ticket بوليكاسترو ب 6 اورو حكموك فم 10:30. لا هادي هما طيحوا رواحهم، انا هما اللي تلاقي دوك نفهمك على. معليش صاحبي هبطوه هذاك باش ما تروحناش الفكرة، ما تروحناش الفكرة، باش ما تروحناش الفكرة. المغاربة طيحوا روحهم في كومونتيني كيما وصلت، طيحوا رواحهم في تيسالونيكا. في تيسالونيك صح باش نفهم. قطعوا معنا ticket في تيسالونيك، كي وصلنا تيسالونيك حنا قطعنا les billets بوليكاسترو. بوليكاسترو صح. طيحونا معاهم. صاحبي داوه وحده، هذاك القاديرو داوه وحده، وانا وصاحبي داونا انا ذا صاحبي من البلاد جاي معاه، داونا كيسموها تاع la police. commissariat. الاخرى كيما ال garde à vue، كيما commissariat فاهم. تميمه. كيما ال garde à vue. لا الاولى داونا ال garde à vue، حطونا ثما بداو يحقق معاك. هو كي قبضني بال passeport ثم نقصت عليه بزاف هضره وبزاف بزاف صوالح، قبضوني بال passeport انا وصاحبي. نقصت. ثم قاعد يعمر، نقص سقساني سؤال واحد قال لي اسمه بويك وش هو، ما سقساني على الجنسية تاعك، ما سقساني مين جيت. ال passeport في يدو. ال passeport في يدو، في فيزا تاع ترك، وفي صاحبي تاع في زوج فيزا تاع ترك قديمة وجديدة. انا ال passeport كذبش عليك، كون صبت كون حركته في كي شروط سخنت به، ودار لي مشكل كبير. مشكل صح. قبضونا الحشيه داونا لتميمه، دخلت سي باكستاني مع تركي راقدين. باكستاني ذاك اللي كيشت اللحية تاعو ميزنتها، عرفتو بلي عنده بزاف هنايا، واذا ما عندوش بزاف راه عنده قسما بالله. ايه فهمتك، متعوب متعوب. وانا كنت جوعان 6 العشية، لحقت عليه قلت له ال food ماكله اعطيني ناكل. ايه يعني مهنقي. قال لي كنت جي يعطوك دراهم، تاع دراهم، قلت له انا بغي ناكل. يعطوك 5 اورو ولا 6 اورو. 5 اورو 87 سنت. وقيل هكذا هكا. 5 اورو 87 سنت يعني هذه فوت بها بزاف ايامات. ايه عطاوها تقدر تقراطي منها. 5 اورو و87 سنت عطاوها لنا، وانا مازال شغل التعب والعيا ودار عليا فاهم. جابوا لنا ساندويتش كليتو ورقت، مانيش عارف روحي وراني. كيف فطنت الصباح خزرت في صاحبي قلت له السلام عليكم، السلام، قلت ورانا. قال لي رانا في تيسالونيك. وين في تيسالونيك؟ قال لي مانيش عارف. هي نضنا la police، كيف انتم قابضيننا كاين فهمونا، اللي نهضروا معاهم ب l'anglais قلنا راكم هنا على جال وراق. هي صح قعدنا 5 ايام حتى دخلوا علينا زوج مغاربة. السلام عليكم. وعليكم السلام. libéré واحد. ايه كيف جيتو نتوما؟ قال لك حنا جينا تسليمه. وتسليمه وكيف قبضوكم؟ هذا هو يحكي لنا. قال لي قبضونا في تيسالونيك. وشحال مشيتو؟ قال لي مشينا 14 يوم. قلت له كيف تسليمه 14 يوم؟ قلت له انا خارج بلا دراهم مخلص مشيت 11 يوم. قال لي مشيت 14 يوم وركبت سليمة من تيسالونيك، من كومونتيني تيسالونيك ب 2200 اورو. قلت له و200؟ قال لي والله العظيم، قال لي حطوني في تيسالونيك وطيحونا. قلت له هذا هو ال libéré؟ قال لي ايه. قلت له مالي libéré ولا حشالك نوظفها بيناتهم زوج مغاربة. libéré يقولوا له خاطيني. من بعد سقساني قال لي انت شحال جيت؟ قلت له انا يا خويا جيت 0 اورو، قلت انا دورو ما خلصتوش. انا الحشيه هذيك داونا الحبس الورق ميطاغوغو على κρατητήρια αλλοδαπών، هذا جاي في تسالونيك حبس الورق. هيا دخلنا سمع الذبيح، واحد السواره مصاروه باكستانيين، فهمت والو انا محمد ما نكذبش عليك. ايه parce que مشينا دخلونا في واحد السيلونه ما عندنا والو، اورو ما عندناش محمد. الدخان بدينا كيف هو الدخان سموه الدالف، قال لك تاعنا يعرفوا هذا الدالف اللي قشروه، تقشر بات كيف. تكيف له بتنحي ال manque، تزيد على روحك ال manque، قسما بالله حطبه تخش شجرة تكيف فيها. دخلونا بلعوا علينا في واحد ال cellule شوية كاو يجيبوا لنا ثلاثة les Albanais. دوك نفكرك في الدخان هذاك، دوك نفكرك في الدخان هذاك واش كنا نقولوا له واحد الاسم باش ما يطيروناش ال live، كنا نقولوا له اللي كان حاكمنا اسمه اورو اسمه دالف، حنا كنا نقولوا له بوتفليقه. كمل. بوتفليقه، ايوا بوتفليقه هذا هو اللي تقشر. اي خلاص. المهم دخلنا حنا اسمع نخمو كيف نديرو، ما عارفين والو، الدار ما على بالوش كاع باللي خرجنا، لنا ميتين لنا حيين. صاحبنا الثالث وين راه؟ تلفت لنا محمد. وكاين كارطه اللي تقدر تعيط بها، لازم 4 اورو بتعيط، تشريها ب 4 اورو بتعيط، التليفون تاعهم هذاك. هي دخلنا كيما هكا، هي تدخلونا ثلاثة les Albanais مقودين كاع، كل واحد كيف داير محمد، مرنكين les Albanais. راسها. اي دخلنا خزروا فينا كيما هكا، قالوا لنا نتوما منين؟ قلت لهم من الجزائر Algérie. وانتوما؟ قال لك انا من البانيا. هي حتى يجبد واحد قلنا له الدخان، جبد واحد الدخان حنا ما كناش عارفينه، هو طابة اسمه كابنو هنايا، تعرف الطابة تاعهم؟ واه نعرف. في الاخرى صفرة دير 10 اورو، عطانا. هي دورنا كارون تكيفو معاهم، بدينا بداو يسقسو فينا كيف جيتو، بدينا حكينا لهم، هي غضناهم مساكين والله. كل يوم مسكين شرينا les sandwichs، شرينا وحده دخان، هما يبعثوا لهم عندهم. حنا ما كاش، حنا دارو مع حنا مع على بالو وراك اصلا. شرينا كارطه ب 10 اورو محمد، دبرنا 10 اورو شرينا كارطه، بهدرنا مع الدار 2 دقائق، هو يعيط للبلاد باش ياكل دراهم لازم fixe. كيف نديرو؟ شفنا واحد في الترك بدا يبعث لنا دراهم، يا ودي بعث لنا 300 اورو، ما جات توصلنا بعثنا لواحد المصري، لازم واحد يدخلها لك فان يجيك زيارة. بعثنا لواحد المصري خلص علينا 150 اورو باش جاب لنا 150. 150 ودي هذاك تاع كارثة. قسمهم معاك. اي اخويا دخلوا لنا الدراهم، راحوا les Albanais داروهم déport وعاودوا يرجعوا هما normal. حنا قعدنا نهضروا تسقسوا، ما يسقسوا في la police، يقول لك لازم محامي. إيه لازم محامي، كيف نديرو؟ درنا محامي فاهم. دخل علينا رمضان، شغل دخلت تاع رمضان بزاف محمد، حنا بديناش ناكلو les sandwichs تاع الماركت هذوك ما فيهم والو. فيهم والو. وكاين واحد كيما نفهمو الماكلة يجيبوها من برا ما تنتكلش، 3 اورو 50 ما تنتكلش محمد. هي بغينا نخرجوا ça y est قلنا بحال الدراهم normal نخلصوا اللي كاينه ونخرجوا. درنا محامي قلنا يومين تخرجوا، درنا حسابنا سما نهار الثالث تاع رمضان رانا برا نطلعوا نكملوا طريقنا، هذا رمضان يعني. اخويا درنا جا المحامي عندنا، دا الناس منا لقبنا زعما المحامي شحال؟ قال لك 1000 اورو. ايه قلنا الله يربح، بعثنا له 1000 اورو، نعيطوا له ما كاش، نعيطوا له في التليفون هذاك ما كاش. خبطكم؟ ايه ما خبطناش، اصبر نعاودو نعيطوا له. فاتت واحد 3 jours عاود رجع عندنا، كنا ندير لكم محكمة، فرحنا قلنا ça y est نخرجوا، درنا محكمة قعدنا نقارعوا سمانة. المهم السمانة الأولى فاتت هكا و ça y est، والسمانة الزوجة كنا نقارعوا طامعين نخرجوا. كي نهار ال 15 تاع رمضان ونسيتك 15 يوم هذه كيف فاتت، 150 اورو كليناها، قعدنا بلا ماكله، صايمين بلا ماكله، شو صايمين صباح وليل، نفطروا يعطونا 5 اورو نشرو كرواسون، ناكلو كرواسون والماء ونرقدو حتى الغدوه ما زيدو ناكلو محمد، صايمين. صايمين على صح. من بعد زادوا وصلوا لنا يومين قبل ما نهار 13 من رمضان وصلوا لنا دراهم طلب منا المحامي، كلينا شوية. المهم نهار 15 تاع رمضان 8 تاع الصباح نوضونا هبطونا ركبونا في واحد القلوفه ورانا رايحين، قال لك ماناش عارفين. المهم كي تلحقوا تعرفوا تقول سارقيننا والله. يبدلوا لكم ال camp. هادي واش من camp، هبطونا لادابون تاع اثينا. تعرفوا déport. خرجنا منا بيديروا لنا déport هما parce que ما حليناش l'asile، ما كناش فاتحين l'asile. دخلنا لادابون كيما نفهمك محمد غابة و ça y est كارثة يا دي ذيك لادابون، لا اله الا الله. الناس كاع فاطرة محمد. اودي كاع كاينين رمضان كاع. لا تاوعنا برك اللي مشكلين كاع يفروا. لا تاوعنا يصوموا. انا 15 يوم اللي قعدت في تسالونيك شغل في سلونه وحدي، تسمى اللي دخلهم معاك هما اللي معاك. لا دابون سيلونات مفتوحين، فوتنا 15 يوم ثماك. شي هي الماكلة مليحة، يعطوك تاكل ماكله باطل، يعطوك تشينا ما خصناش هذا رمضان. 15 يوم تاليه كل يوم تشينا. سقسيت واحد البوليسي في الليلة، سقسيتو قلت له انتم راكم دايرين جزيرة هذا العام، كاع تشينا هذا العام، قسما بالله تشينا نقول لك ما تخصكش وكبيره. خلنا تشينا ماكله ماكله ماكله، حلينا l'asile 15 يوم. نهار ليلة العيد جابونا هنا لاثينا. لا وش الاثينا، المونداليزا. مونداليزا اموني، كيف يسموها؟ امونيا، عندها الاسم. ايوا هذيك هي مونداليزا camp. هنا رانا.